آسف دي كلمة سهلة قوي في نطقها، لكن السؤال المهم هي تقدر تمحي ايه من الوجع اللي بنحس بيه؟ يا ترى تقدر تشيل من ذكرياتنا لحظات الألم اللي عشنا جواها؟ بصيت لها وعيني مليان دموع، وبتمنى انها تسامحني لحد ما قالت الكلمة اللي طعنت بيها قلبي لما سمعتها وهي بتقولي: انت تعرف ايه عن الرجولة يا احمد؟ الرجولة انك ما تعريش مراتك قدام اهلك ولا تعري اهلك قدام مراتك، وانت عريتني قدام مراتك واهلها. سبتها ومشيت وانا مش مستوعب اللي انا عملته. غبائي وصلني لطريق مسدود. انا احمد عندي 33 سنة وشغال مندوب في شركة مبيعات، راتبي يا دوب مكفي البيت اللي انا فاتحه بالعافية. متجوز من 4 سنين وعندي ولدين، يوسف وسليم. انا حياتي دايما في خناق مع مراتي بسبب ظروفي المادية، والشهادة لله هي مش بتطلب اي حاجة للرفاهية. كل طلباتها كانت التزامات في البيت من اكل وشرب وطلبات للولاد. وعشان اكون صريح، خناقاتنا مش كلها بتكون بسبب المصاريف، اغلب خناقاتنا بتكون بسبب اختي هند. دايما غادة مراتي بتغير منها رغم ان حياتها ما فيهاش شيء يتغار منه. اختي اصغر مني ب2 سنين وجوزها ميت، وعايشة حياتها كلها بتكافح عشان تربي يونس وتفرح ببنتها. لما جوزها مات عرضت عليها تقعد معايا في شقة والدتي اللي في الدور الأول، لكن هي رفضت وفضلت في شقتها. بس حتى وهي بعيد عننا مراتي ما كانتش سايباها في حالها، وكانت دايما تقولي: أنا نفسي أعرف هي ازاي أختك عايشة بمعاش جوزها اللي هو نص مرتبك، وقادرة توفي كل طلباتها وطلبات ولادها، وكمان مش مخلياهم محتاجين حاجة. ده أنا لما بروح لها بحس إن أنا اللي أرملة مش هي. دي عندها كل حاجة واللي عايزاه بتجيبه. بصيت لها باستغراب وقلت لها: انت بتحسدي واحدة مترملة في سنها الصغير ده؟ انت بتحسديها على حياتها اللي عايشاها من غير راجل؟ الله أعلم باللي هي شايلاه فوق كتفها واللي بتعمله عشان توفر كل ده لولادها. اتقي الله يا شيخة. وكملت كلامي بعصبية وقلت لها: كفاية نظرات الناس ليها في الطلعة والدخلة، ورغم كده بمليون راجل، وعندها كرامة وعزة نفس فوق ما تتخيلي، بترفض تاخد أي مساعدات من أي حد حتى أنا. ردت عليا بغل وقالت: تقدر تقولي احنا مش عايشين زيها ليه رغم ان مرتبك ضعف مرتبها؟ حاولت اقنعها ان ده مال يتامى وربنا بيبارك لهم فيه، بس هي ما كانتش شايفة غير المقارنات اللي ملهاش أول من آخر. وبالرغم من تبريري ليها إلا إني قعدت مع نفسي ولقيتني بفكر في نفس تفكيرها. هو فعلا أختي بتقدر تسد إزاي في المصاريف دي كلها؟ خفت إنها تكون بتتدين من حد أو تكون مكسوفة تطلب مني مساعدة. عشان كده رحت لها وحاولت أفهم منها هي بتصرف إزاي. فهمتني حتى وأنا بلف وأدور عليها، وقالت بابتسامة صغيرة: انت عارف اني بقبض معاش محمود الله يرحمه، وكمان جدهم ابو والدهم بيبعت لي مبلغ كمساعدة في مصاريف الولاد كل شهر، من ايجار الارض لحد ما الورث يتقسم، وهي ماشية بتدابير ربنا. وكملت بهدوء وقالت: لو سمحت يا احمد، انا مش بحاسب حد ولا باجي اسألك انت بتصرف ازاي ولا بتقبض كام. بتمنى انك ما تجيش تتكلم معايا في الموضوع ده تاني. رديت بتوتر وقلت لها: أنا بطمن عليكي بس يا حبيبتي، عشان عارفك لو محتاجة حاجة مستحيل هتقوليلي. ردت وقالت: الحمد لله أنا في نعمة ومش محتاجين غير سؤالك علينا. خرجت من عندها وأنا متضايق بسبب اللي زرعته غادة في دماغي. بس دي ما كانتش آخر خناقة بيني وبين مراتي بسبب هند أختي. وفي يوم كنت بره بشتري شوية طلبات للبيت، وقابلت واحد صديق ليا وساكن جنب أختي. سلمنا على بعض ووقف يتكلم عن صداقة ابنه بابن أختي يونس، وفي وسط الكلام قال لي: أنا والله مش ببقى عايز ابني يلعب مع حد غير يونس لأنه ولد طيب ومؤدب. وكمل كلامه وقال: بس يونس بيفضل يلعب في الشارع لوقت متأخر جدا لحد ما مامته بترجع من بره، وده مخلي حازم ابني مش راضي يسيبه أبدا. استغربت وأنا بسأله: ترجع منين؟ رد وقال: معرفش، بس مراتي بتقول إنها بتخرج كل يوم من الساعة 9 ومش بترجع غير على 1 بالليل. حتى بقول ليونس يجيب أخته ويجوا عندنا لحد ما هي ترجع، لكن هو مش بيرضى. اتصدمت من كلامه
لدرجة إني ما حسيتش هو مشي إمتى من قدامي. دماغي لفت وأنا بحاول أفكر هي بتروح فين أو بتقابل مين. ما هو الفترة اللي بتخرج فيها دي مخلياني مجبورة أفكر في السوق وبس. خفت أروح أواجهها بكلامي تحصل خناقة ما بينا وأكون ظلمتها. عشان كده قررت إن أراقبها، وأول ما الساعة جت 8 رحت ووقفت بعيد عند شارعها، وفعلا لقيتها خارجة من بيتها الساعة 9. مشيت وراها واتفاجئت بيها بتطلع عمارة شكلها غريب وملناش فيها قرايب ممكن تكون طالعة لهم. طلعت وراها وفضلت أرن الجرس لحد ما فتحت، وأول ما فتحت قالت بصدمة: أحمد، أنت بتعمل إيه هنا؟ شدتها من دراعها وقفلت الباب ودخلت أدور زي المجنون في الشقة على الشخص اللي ممكن يكون معاها هنا. بس الغريب إن ما لقيتش حد، ولما بصيت ورايا لقيتها واقفة قدامي والدموع مالية عينيها وبتقولي: خلصت تفتيش يا أحمد؟ وبصريخ هستيري قالت: ممكن أعرف إيه اللي يخليك تراقبني وتشك فيا بالشكل ده؟ رديت عليها بعصبية وأنا بقول لها: بطلي أسلوب قلب الترابيزة بتاعك ده وفهميني، اللي بيجيبك شقة مفروشة زي دي في نص الليل ولا البيه لسه ما وصلش وعلى وصول؟ أتاريكي عايشة مستحيل تكون من الملاليم اللي بتجيلك من المعاش. وقربت منها وأنا بقول لها: بتاخدي كام بقى على كده؟ انهارت بنوبة عياط هستيري وقالت لي بصوت متقطع: أنا مش مصدقة إن الكلام ده طالع منك أنت. أنا طول الفترة اللي فاتت دي طالع عيني عشان عيالي، بشتغل تبع مكتب لعمال النظافة وبطلب منهم إن الشقق اللي استلمها تكون فاضية، وبشتغل بعد نص الليل لأني مش حابة ولادي يعرفوا إني خدامة في البيوت. بخرج وهم نايمين وبرجع قبل ما يصحوا. حاولت أتملك نفسي من الصدمة وحكيت لها على كلام صاحبي. اتصدمت إن يونس بيخرج بعد ما هي بتنزل وبيسيب أخته نايمة في الشقة. قعدت على الأرض وقالت بانكسار: يا ترى نظرة جيراني فيا إيه دلوقتي؟ قعدت جنبها وطبطبت عليها بقلب موجوع وقلت لها: أنا اللي بعد كده اللي هاجي أوصلك وهروحك قدام الجيران كلهم. ردت وقالت لي بحزن: اوعدني يا أحمد إن محدش يعرف حاجة عن الموضوع ده. وفعلا وعدتها إني عمري ما هتكلم ولا حد هيعرف حاجة. وفضلت كل ما يجيلها شقة أروح أوصلها وأجيبها من هناك، وكنت بخترع لغادة أي حاجة، لحد ما في يوم اتخانقت معايا ولقيتها بتقولي بعصبية: لا، ما هو مش معقول صاحبك المريض ده ملوش مواعيد تروح له فيها غير نص الليل. أنا عاوز أعرف أنت بتروح فين كل يوم والتاني. وكانت أكبر غلطة غلطتها في حياتي لما حكيت لها سر أختي أمنتني عليه. كنت فاكرها هتصعب عليها. حسبتي كلها كانت غلط، لأن الغير عمرها ما هتدفن في قلبها. عدى أسبوعين ولاحظت إن هند ما عادتش بترن عليا عشان أوصلها زي ما اتفقنا، وجيت أرن لها أطمن عليها يمكن تكون تعبانة. اتفاجئت إنها حطاني على البلاك ليست. رحت لها وأنا مش فاهم أي حاجة. لقيت حالتها النفسية سيئة جدا. حاولت أفهم منها في إيه وليه طريقتها مختلفة معايا كده، فقلت لها بقلق: انتي زعلانة مني في حاجة يا أختي؟ ردت وقالت لي بنظرة كلها انكسار: أنا مش عاوز أعرفك تاني. أنا ماليش أخ من النهاردة. أخويا اللي يعاريني قدام مراته عمره ما يكون أخ. رديت عليها وأنا بقول لها بصدمة: عريتك؟ إزاي يعني؟ أنا مش فاهم أي حاجة. اتفاجئت وهي بتطلع لي شات واتس بينها وبين غادة، وهي بعتلها باستفزاز وشماتة من غير أي مبرر، وبتقول لها: لو سمحتي يا هند، هو أنت فاضية بكرة ولا مشغولة؟ ردت هند وقالت لها: فاضية يا حبيبتي، هو في حاجة ولا إيه؟ ردت غادة وقالت لها بكل سفالة: طب كويس، أصل والدتي ست كبيرة زي ما أنت عارفة، وكنت عاوزاكي تروحي تروقي لها البيت وهتديكي كل اللي أنت عاوزاه، ولا أنت مش بتخدمي إلا تبع المكتب وبس؟ اتصدمت لما قريت الشات، وكأن حد كب عليا مية متلجة. معرفتش أرد أقول لها إيه، خصوصا لما اتهمتني إني مش راجل وإن عريتها قدام مراتي وأهلها. رجعت من عندها وأنا حاسس إن النار بتاكلني، ومسكت الموبايل ووريتها الإسكرينات وأنا بقول لها: إيه ده؟ ممكن تفهميني؟ اترعبت لما لقيتني فاتح الشات اللي كان بينها وبين هند، ولقيتها بتقولي بكل حقد:
كان لازم تعرف مقامها وتبطل تتفشخر بعيالها واللي بتعمله عشانهم. ما حسيتش بنفسي غير وانا بضربها. رميتها برا البيت ورميت عليها يمين الطلاق لأول مرة. كنت عايش عشان عيالي وبس. والغريبة بقى إنها بنفسها اللي بقت تروح لأختي وتبوس إيديها عشان تيجي وتكلمني أرجعها عشان خاطر عيالها. كنت مبسوط وأنا شايفها مكسورة وبتتذلل لأختي اللي هي ذلتها وكسرتها. ولما هند شافت تصرفي معاها سامحتني وطلبت مني إن أرجعها. رجعتها فعلا البيت، بس ربيتها من أول وجديد. ولسه لحد دلوقتي مش ناسية إن أختي هي السبب لرجوعها لبيتها. أنا أختي ست عظيمة ما فكرتش تبيع نفسها عشان عيالها. أختي كافحت واشتغلت بالحلال، عشان كده ربنا هيعوضها في تربيتها الصالحة ليهم وهيخلي عيالها أحسن ولاد في الدنيا. عشان كده اوعوا تسيئوا الظن بحد قبل ما تتأكدوا. في ناس كتير قوي في الدنيا مغلوبة على أمرها، فبلاش انتوا كمان تكونوا عليهم.